أين نضع الطاولة؟ في أي غرفة نضع الطاولة؟ آه، أمم، أين نضع الطاولة؟ طاولة هنا. في غرفة الجلوس وفي غرفة الطعام. مثلا أين نضع الطاولة؟ في غرفة الطعام. حذر، أين نضع السرير؟ في لا أسمع صوتك. أين نضع في السرير؟ غرفة النوم. أحسن. وأين نضع المجلس؟ هذه مجلس، أين نضع المجلس؟ في غرفة الجلوس. نضعه في غرفة الجلوس. وأين يكون السيارة؟ خارج البيت؟ في في الحديقة. في الحديقة أو خارج البيت؟ أين يكون الكرسي؟ في الغرفة الطعام. غرفة الطعام. وأين يكون الحذاء؟ أم، في غرفة النوم أو خارج البيت؟ خارج البيت. خارج البيت. حسنا.